يا رب نضل سوا ويستمر حبنا. حبيبي انا اصلي شربت تقدمين صاحبتك، وربك حسيتكم شربت غير الا ولا هللا عنا شكلك يا وسخة. يا رب ما تلقالي هيك حب مثل سالي وعبود. يما حسدتينا عود خليني. يا هلا اوفي الفيس شوية رحمه الوالدين. شوفي هاي ايه بشعرها زين، ليش بدي من سرحتين؟ شعرها احمر ومكياجها مبين مال ايش بيها؟ ايه عمي عوف الفيس قم دور القميص بسرعة يلا. اهو ما تدور انت شنو ما عندك؟ الو خليني. وله لله عن أهلك يا وسخة. أوف يا حبيبي يا حبيبي. لا يا زمن. أقول لك هذا الفيس ما شو وحدة سويت. شنو ايش بيه؟ ما أدري ما أدري ايش بيه. انتي عاد صديقة عندي أخذتي كل شي مني حتى زوجي. سالي مفتهم الموضوع. لا ما مفتهمة غلط، لا والله ما مفتهمة غلط. عبود okay كافي، لا كافي تخوني ويا على الصديقة عندي. انت مفتهمة غلط. لا ما مفتهمة غلط، هاي يعني بعد ما اريدك، okay؟ وراح البيت هني وخلي البيت لكم. طالعين من وين؟ كلهم من اباطي انا. من وين عفوا طالعين؟ من اباطي انا. خليني.